يا صباح النور وصباح السرور وصباح الفرحة والبهجة والنور عليكم غالياتي. كيفكم؟ كيف حوالكم؟ إن شاء الله كامل كامل تكونوا لاباس، وإن شاء الله تكونوا غاية الغاية. جيتكم اليوم ب vlog خفيف وظريف من بيتي ومن كوزينتي هكذا مع وليداتي. صبحت عليكم هكذا بالكحك. هذا الكحك كنت déjà درتو في ال week-end، كنت درتو في ال congélateur، خبيته في البيادن الكبار، يعني كنت درت quantité مليحة باش تكفيني السمانه. comme si ني خدامه، راكم عارفين هكا نجوع بالعشيه، هكذا نجي نلقى حاجة اللي ناكلها، ما نضلش غير نجري. وبالسبت اليوم كنت درت هذوك les cigares الصباح، تشهاهم الزوج، قال لي ديري لي غير هكذا حبات، درت له حبات. كاين اللي كلا الكحك وكاين اللي كلا السيجار. يلا قلت لهم كملوا السيجار دركا، والكحك خلوه ليامات الجايين. كل يوم نجبد لهم 4 حبات نحطهم في الطبسي décongelés ويشربوا بهم قهوتهم، يبقى هكذاك على حاله، بزاف بنين، بزاف شباب، بزاف اطري. ولا هنايا كنت شاركت معاكم بعض المشتريات اللي شريتهم البارح من ال cosmétique. بعض les cosmétiques راح نوري لكم مع بعض واش شريت، راح نتقاسم معاكم المشتريات. راح نبدا باول شيء. كنت شريت هذه eau de Cologne، ماء كولونيا للاطفال من la marque Venus، بزاف شابه ريحتكم، عارفيني بلي انا نحب بزاف هذو الروايح. يعني هادو انا نفشفشهم في كلش، نحكم فشفشه نفشفشها في الفراش، نفشفشها في قشي، نفشفشها partout خياتي، الفراش، الكسوة تاع ال bébé، كلشي كلشي، قشي، اي حاجة عندي هكذايا نحكمها في فشفشه ونفشفشت بها كلش. ريحتها بزاف شابه، بزاف شابه، ننصحكم بها. هذه دايرة 13 mille ولا، بزاف شابه. كان déjà تقاسمت معاكم ال vert وال bleu، كنت déjà كملتهم، هذه بزاف شابه عليهم، ننصحكم بها. هايليك هايليك خياتي، بزاف بزاف شابه. هاوليك ال produit الاول. واش كنت شريت ثاني؟ كنت شريت هذا، يعني راني سبق وجربته وعجبني صراحة، شامبو بالبابونج. هذا bon انا ما استعملتوش لانه انا نستعمل les shampoings sans sulfate، et ben جبتو لوليداتي، جبتو لبنياتي. يقول لك خصلات لامعة ومشرقه للشعر الاشقر الى البني الفاتح، يعني اللي عندهم اللي يحبوا الشعر الاشقر هكذايا ولا البني الفاتح. عندي هذه، شريت هذه المرة هاد la gamme، شريت هذه المرة هذا النوع بالبابونج على جال الخصلات اللامعه والمشرقه. عندي بنتي شعرها كحل وعندي الاخرى شعرها châtain، يعني اللي شعرها châtain تغسل به. كان عجبني صراحة ال résultat تاعو، كان شاب على شعر ابنيتي. ما على باليش نسيي هذا ونشوف. القرعة كيما هكا شريتها 18,500. بالنسبة لهذه كنت شريتها 13,500. بالنسبة ليا كنت جبت هذا الشامبو من la marque Dermactive. Bon هذا شامبو sans sulfate بالكيراتين، يعني شامبو بدون سلفات لنعومة وانتعاش الشعر، للشعر الجاف والتالف. حاليا انا شعري موش اصفر لكن راه شوية تالف وراه جاف، يعني جبت له هذا، نصحوني به بزاف بزاف البنات. هاي ليك la marque Dermactive، قالوا لي بزاف شابه، قلت لا ليا لا لا ان انسيه. راه مكتوب لكم لهنا في ال repère، يعني مرمم ولا مصلح للشعر. ما على باليش نسيه ونشوف. Bon بالنسبة لل راه فيه يقول لك امن على الشعر الملون والمعالج كيميائيا، يعني زعما تقدر اللي صابغه شعرها تقدر تخدم به. هاوليك Dermactive، هاوليك شامبو، ما على باليش est-ce que efficace ولا لا لا، اول مرة نجربو. هذا الشامبو هاوليك شامبو، وهذا l'après-shampoing، هاوليك après-shampoing من la marque Dermactive، يعني نفس la marque. Nouvelle formule sans sulfate، يعني يرطب وينعم وينتعش الشعر. ما على باليش est-ce que صح ولا لا لا. Bon للشعر الجاف والتالف كما قلت لكم قبل، كنت جبت l'après والشامبو وال après. Bon كان الشامبو داير 60,000 ولا l'après داير 58,000. هاوليك. الشامبوا وال après-shampoing. نقعدو في الشعر. كنت شريت هذا السيروم بالافوكادو من la marque Gracias، يعني شكروا لي فيه بزاف، ما على باليش est-ce que مليح ولا لا لا. Pour les cheveux secs et abîmés et fragiles، يعني للشعر المتضرر والجاف والمتقصف. يعني واش يقول لك خالي من السلفات ومليح بزاف بزيت الافوكادو. راكم عارفين كامل بلي زيت الافوكادو مليح مغذي للشعر. هاوليك شوفوا ال packaging تاعو بزاف شباب بزاف cute. هاوليك نفتحو مع بعض ونشوفوا واش كيفاه داير. Bon هاوليك la boîte تاعو، هاوليك كيفاش يجي. شوفوا pour les cheveux secs abîmés كيما قلنا قبل فيه 50 ml. هايليك كيفاش يجي. هاوليك ما على باليش خياتي، نسييه نجربو ونقول لكم اذا مليح ولا لا. لقيت بزاف ناس يشكروا فيه فماك في ال cosmétique، يبا قلت علاه لا لا نشريه. كان خاصني déjà sérum، قلت نشري سيروم لشعري باش يمد لي la brillance برك، راه خاصني la brillance وشعري راه شوية ناشف ومتضرر، يعني قلت هكا خاصني عفايس هكا اللي يعاود يرجعوا لي النضارة في شعري، comme si مانيش دايرة لا couleur لا والو، شعري راه هكاك nature. انا نحب في الشتا هكذا ولا في الخريف نخلي شعري nature كامل، ما نخربش ليه فيه الا اذا كانت عندي هكذا مناسبة ولا برك اللي نخرب فيه. هاوليك السيروم. نروحو لل visage، وكنت جبت لل visage كنت جبت هذا ال gel nettoyant visage à l'huile d'essentiel d'arbre à thé، يعني بخلاصة شجرة الشاي. انا bon بالنسبة لخلاصه شجرة الشاي انا بزاف يخرج لي على la peau تاعي. La peau تاعي bon هي la peau جافة، لكن في الصيف تولي mixte، يعني تولي مختلطة. من la marque Beautanis، شكروا لي ثاني فيه بزاف. شوفوا كنت حباتو عندي بزاف وانا نحوس عليه، لقيتو 68 ايبا شريتو. يقول لك يغذي وينظف مليح la peau ويخلو الملمس شباب، يعني يخلي الملمس مرطب، يعني يخلي لك الترطيب مور ما تستعمليه. ما على باليش مازال ما سيتوش، نسيه ونقول لخواتاتي اذا est-ce que مليح ولا لا لا. Même حتى العمل تاعو ومليحه، يعني يشد معاك يضاين معاك حتى الشهرين ولا. هاي ليك 200 ml يعني purifie la peau. هاي ليك هلام منظف للوجه بالزيت الاساسي لشجرة الشاي. La marque Beautanis راكم عارفين بزاف يشكروا فيها بزاف مليحة. ما على باليش انا مازال ما جربتهاش، اول استعمال ليا la marque Beautanis. ان شاء الله تخرج لي صادقة وان شاء الله يخرج لي على وجهي. Bon انا كنت نستعمل Flixcare، يعني كل خطره نبدل gel nettoyant la peau حتى هكا نلقى واحد اللي نضاين به حتى شهر ولا شهرين. Bon انا في الشتاء ما نقش بالصابون، خاطرش الصابون يزيد ينشف لي la peau تاعي في الشتاء. هاوليك ما على باليش نسيه ونعطي لكم رايي فيه بكل صراحة. هاوليك Beautanis. واش كنا شرينا ثاني؟ نقعدو دائما في la peau، وكنت جبت من نفس la marque تاع Dermactive، كنت جبت la crème de jour. هاي ليك كريمة النهار، يقول لك تجديد وتألق البشرة من الاستخدام الأول بزيت ماكادافيا واللوز الحلو الطبيعي، يعني مغذي، فيها 100 ml. هاي ليك bon قال لك مليحة، قالوا مليحة، ما على باليش انا مازال ما جربتهاش. يعني la marque Dermactive سيت فيها سيروم، سيت فيها غسول تاع الوجه، mais les pommades اول مرة راح نستعمل. كانت شكرت لي فيهم بزاف ثماك هذيك اللي تخدم قالت لي راهم يردوهم بزاف، ما على باليش نسيي، ان شاء الله تخرج مليحة وتخرج على la peau تاعي. كنت جبت كريم النهار وكذلك كنت جبت كريم الليل، دوك نقول لكم الاسعار تاعهم كامل في بالتفصيل. هاي ليك كريمة الليل ولا la crème de nuit نتاعها، يقول لك يرطب ويملأ الجلد، يعني يخدم يرطب في الليل ويملأ الجلد من الاستخدام الأول. فيه حمض الهيالورونيك والفيتامين سي، يعني هذا واش تحتاج البشرة تاعنا في الليل، حاجة تغذي وتصفي la peau. ما على باليش est-ce que مليحة ولا لا. كيما قلت لكم كنت جبت كريمة الليل وكذلك جبت كريمة النهار، وما على باليش اللي سياتهم ولا اللي عندها تجربه معاهم، يا ريت تقولنا في les commentaires هكذا باش نستفادوا من بعضنا البعض. انا مازال ما جربتهمش حاليا، كي نجربهم نقول لخواتاتي l'avis تاعي بصراحة اذا ملاح ولا لا لا، باش اذا خرجوا ليا نمد لكم نصيحة فيهم ونقول لكم كيفاش تستعملوهم، واذا ما خرجوش عليا نقول لكم ثانيك باللي ما خرجوش عليا. هاي ليك وكانوا اعطوني هادو les lingettes من عندهم ال cosmétique. Bon بالنسبة لل cosmétique شحال كان طاح ليها وليك، هاي ليك 410,000. Bon بالنسبة للسيروم شوفوا خياتي كان داير 50,000. بالنسبة لهذيك فينيس دايرة 13,500. بالنسبة لل shampoing Vague de fraîcheur داير 18,500. بالنسبة لل gel nettoyant تاع بيوتانيس كنت خلصتو 65,000. بالنسبة لل Dermactive bon هذه la crème de jour et la crème de nuit كانوا طاحولي 118,000 للزوج. هاي ليك كانوا طاحولي 410,000. هاي ليك هادو هما المشتريات اللي كنت شريتهم، مشتريات بسيطة كما راكم تشوفوا. نسييهم ونقول لكم اذا صح efficace ولا لا لا. وهذو هما كانوا مشترياتي. اي وحده تحتاج معلومات على produit من هذو المنتجات تقول لي في les commentaires وراح نجاوبها بكل صراحة، يعني اكيد بعد تجربتي عليهم راح نفيدكم بتجربتي المتواضعة لهم. وهنا راح نشارك معكم فكرة بسيطة درتها للفطور. الباذنجان مسحتهم مليح، ال papier كان خلاص ليك، خدمت لهنا la sauce béchamel بالثوم والمعدنوس والقزبر وشوية تاع les épices و les épices تاع الشاورما وتوابل الدجاج. ولا هنايا رنخت شوية تاع زيتون وقليت، كانت عندي هكذا حبه تاع مرقاز قليتها دوك نقطعها كاريات. ولا هنا ال fromage râpé راح نخلط كلش مع بعض ونديرها الطيب. هاي اللي غير بحبه مرقاز، ماشي يكون عنده quantité كبيرة، يعني غير هكا للبنه فقط. ولا هنا كنت كيما قلت لكم نضيف لها شوية تاع زيتون ونخلي زيتون هنا، ونضيف لها شوية تاع فروماج هيك، وهنايا نضيف هذا الخليط. كنت فرغت عليها كامل كريمة الجبن، نخلطها مع بعض هيك باش تجيني. تحبوا ديروها خاطر انا هكا درتها غير باش ما تشدنيش في الطياب، mais تحبوا ديروها مايها نديروها مايها، يعني تزيدوا لها شوية تاع حليب هكذايا. نخلط كلش مع بعض وندير عليها ال fromage râpé وندخلها للكوشه الطيب. هي ليك هنا بعد ما كملنا درنا لها الفروماج ندخلوها للفرن ساخن ونخلوها واحد 20 دقيقة ولا، ونطفوا عليها ونقدموها بالصحة والراحة. هي فكرتي لنهار اليوم قراتا باذنجان وبطاطا مفرمجه خياتي ومعمره بالبنه، جات تشهي، شهيتكم في الجنة. وهذا هو روتيني لنهار اليوم. الى فيديو قادم، تهلاو لي في رواحكم، مع السلامة خياتي، bye bye.